الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتكبيرنا وتهليلنا، واختم لنا بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم بارك لنا فيما بقي من رمضان، وبلغنا إياه أعواما بعد أعوام. تقبل منا رمضان، تقبل منا رمضان، ولا تجعلنا فيه من الخاسرين، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، وصام نهاره إيمانا واحتسابا، وبلغنا ليلة القدر، وجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم بلغنا ليلة القدر، ولا تحرمنا أجر ليلة القدر، واجعلنا فيها من الفائزين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا من يسمع كلامنا ويرى مكاننا ولا يخفى عليه شيء من أمرنا، اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا وأنت راض عنا، وتوفنا وأنت راض عنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، ونعوذ بك من سخطك والنار، ونعوذ بك من سخطك والنار. أدخلنا الجنة بكرمك مع الأبرار. نسألك الفردوس الأعلى من الجنة، نسألك الفردوس الأعلى من الجنة، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ارض عنا، وانظر إلينا نظرة رحمة لا نشقى بعدها أبدا. فمن رضيت عنه لا تمسه النار أبدا، فمن رضيت عنه لن تمسه النار أبدا. اللهم أحسن خاتمتنا، واجعل الجنة دارنا، واجعل الجنة دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا.
اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، ونثني عليك الخير كله، أنت الغني ونحن الفقراء إليك. يا من قلت في كتابك: ألا إن نصر الله قريب، انصر إخواننا في فلسطين، انصر إخواننا في فلسطين، واشف صدور قوم مؤمنين، واشف صدور قوم مؤمنين، لا ناصر لهم إلا أنت، لا ناصر لهم إلا أنت، يا سامع الصوت، يا سامع الصوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، اشف صدور قوم مؤمنين، وارفع عن إخواننا في فلسطين الغمة، وارفع عن إخواننا الغمة، أخرجوا من ديارهم بغير حق، قتلوا بغير حق، لا ناصر لهم إلا أنت، يا من لا يهزم جنده، يا من لا يهزم جنده، يا من لا يخلف وعده، يا من لا يخلف وعده، يا من لا إله غيره، لا إله إلا أنت، ليس لنا إله غيرك ندعو، ولا رب سواك نرجو، ليس لنا رب سواك نرجو، ولا إله غيرك ندعو، تقبل دعاءنا، تقبل دعاءنا، تقبل دعاءنا، وقفنا على بابك فلا تردنا، نطمع في كرمك فلا تخيب رجاءنا، نطمع في رحمتك فلا تخيب رجاءنا، اغفر لنا ذنوبنا، وارحم آباءنا وأمهاتنا، وارحم آباءنا وأمهاتنا، رب ارحمهما كما ربيانا صغارا، رب ارحمهما كما ربيانا صغارا، رب ارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم إنا عبيدك، بنو عبيدك، بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور أبصارنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا وغمومنا. رب ذكرنا منهما نسينا، وعلمنا منهما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به
جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم نجنا من فتنة القبر، ومن فتنة الممات، ومن فتنة النار، ومن عذاب النار، ومن فتنة المحيا والممات. ونعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا. انظر إلينا نظرة رحمة، انظر إلينا نظرة رحمة، لا نشقى بعدها أبدا، إنك أنت العفو الكريم. أقسمنا عليك ألا تردنا خائبين، أقسمنا عليك ألا تردنا خائبين، أقسمنا عليك ألا تردنا خائبين، وجعلنا في هذا المقام من المقبولين، وجعلنا في هذه الليلة من المقبولين، اجعلنا في هذا اليوم يوم الجمعة من المباركين، وفي هذه الليلة لعلها ليلة القدر من الفائزين، ولا تحرمنا من أجر ليلة القدر يا كريم. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم ارض عنا واغفر لنا وسامحنا واسترنا، أتم علينا سترك في الدنيا والآخرة، أتم علينا سترك في الدنيا والآخرة، استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. يا رب، يا رب، اجعلنا من المقبولين، تب علينا وعلى العصاة والمذنبين، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، تب علينا توبة نصوحا، تب علينا توبة نصوحا، ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت، وراحة عند الموت، وجنة ونعيما بعد الموت، وأمانا من العذاب، ونجاة من الحساب، ونجاة من الحساب. أدخلنا الجنة بلا عذاب ولا حساب، بكرمك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الحلال، اللهم ارزقنا الحلال، واكفنا به يا رب العالمين، اكفنا بحلالك عن حرامك، اكفنا بحلالك عن حرامك، اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم بارك في أهلنا، بارك في زوجنا،
زوجاتنا، زوج الشباب المسلمين وبارك فيهم يا رب العالمين. اللهم بارك في أبنائنا وبناتنا واجعلهم هداة مهديين. ظهر الفساد في البر والبحر ولا منجي لنا ولأولادنا من الفتن إلا أنت، فنجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، لا حافظ لأولادنا إلا أنت. فاحفظ شبابنا واهد بناتنا واهدنا سبل السلام، اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيعملون ويعملون فيخلصون ويخلصون فيقبلون. ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، نجنا من الرياء، نجنا من الرياء، نجنا من النفاق، نجنا من النفاق، نجنا من الكفر، نجنا من الكفر، نجنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسألك الخير كله، إنك أنت الكريم، إنك أنت الحليم، إنك أنت العظيم. نجنا من الفتن وارزقنا الخير كله. نسألك من كل خير سألك منه عبدك ورسولك محمد وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا من قلت في كتابك ادعوني أستجب لكم، استجب دعاءنا، استجب دعاءنا، استجب دعاءنا. لا تخيب فيك رجاءنا، لا تدع لنا في هذه الليلة ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا بكرمك شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا وفقته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا وفقته، ولا مأسورا إلا فككته، ولا مهموما إلا فرجت عنه، ولا مهموما إلا فرجت همه، ولا حزينا إلا أسعدته، ولا حزينا إلا أسعدته، ولا شابا إلا زوجته وعففته. اللهم ارزقنا العفاف واكفنا بالحلال، نعوذ بك من الحرام، نعوذ بك من الحرام، نعوذ بك من همزات الشياطين، نعوذ بك رب أن يحضرون، نعوذ بك من شياطين الإنس والجن، فلا ناصر لنا منهم إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.